ايه ده؟ ده ايه؟ ده ايه؟ ايه ده؟ تقدري تقولي لي ده ايه يا خاينه؟ يا ايه؟ بتجيب الفلوس دي لا منين؟ يا محمد ما تقوليش كده، مش انا اللي اتقال لي كده يا محمد بعد العمر ده كله. ايه ده؟ ايه ده؟ دهب؟ قلت لي هتروح عند ماما. يا محمد يعني على الساعة 3 كده او حاجة ان شاء الله، يعني احتمال اخر عندها شوية. هستناكي. يا محمد لا يعني ممكن على الساعة 3 كده او حاجة. يعني ما استناكيش يعني؟ لا كل انت ما تشغلش بالك بيا. طب والنبي يا ناد في قميص جوه كده اكوهولي. اكويلك انهي قميص طيب؟ الكحلي ولا الابيض؟ الابيض. هي ناقصة عطلة. ماشي. فيس دهب. ايه ده؟ ايه كل ده؟ ايه ده؟ وهتيجي الساعة كام؟ هخلص وهاجي يا محمد. نهار اسود. فلوس. لا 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 لا. ايه ده؟ ايه ده؟ لا انا لازم افهم الحكاية دي. في حاجة غلط. في حاجة غلط. مش معقول. مراتي. طويت لك القميص يا محمد، في حاجة تانية؟ لا تسلمي يا ناه، تسلمي. هي يا محمد كويت لك القميص وظبطت لك كل حاجة والاكل عندك جوه في التلاجة. ماشي؟ اروح بقى انا بقى لماما. راحوا فين؟ طب تعالي بس، تعالي اقعدي. ايه؟ عملت لك كل حاجة. كويت القميص كويته وظبطت الدنيا. انت مالك مش قادرة والله. في ايه بالظبط؟ بتهد والله، تعبان من علاج لكنيز. انت عارف بقى ماما ملهاش في اي حاجة، ولا في تليفونات ولا نت ولا اي حاجة. مصدق وتشوفني. فبروح هناك. ما رنتش عليك ولا حاجة؟ التليفون كل شوية عمال يرن. من تليفوني انا؟ لا ماما مش بتعرف ترن، ممكن يكون رسايل يعني. حد بيرن ممكن مثلا من عندك كده. من التليفون. طب ما ردتش ليه يا محمد عليا؟ ممكن يكون ماما. لا ده صاحبتي. جارة ماما هناك. طب وانتي اما رايحة لماما حاطة احمر وحاطة حاجات ليه كده يعني؟ ملهاش لازمة يعني. مش حاطة حاجة يا محمد، ده هو زبدة كاكاو كده، حاجة كده ترطيب شفايف بس، مفيش حاجة. تمام. ولا حاطة كحلة ولا حاطة ايشاد ولا أي حاجة خالص. تمام والله. خير. عايز بس اعمل دقيقة من عندك عشان مش معايا رصيد. لا من التليفون التاني. وريني كده. ده ايه؟ ده ايه؟ ايه ده؟ تقدري تقولي لي ده ايه يا خاينه؟ يا ايه؟ بتجيب الفلوس دي لا منين؟ يا محمد ما تقوليش كده، مش انا اللي اتقال لي كده يا محمد بعد العمر ده كله. ايه ده؟ ايه ده؟ دهب؟ انت بتجيبي دهب؟ ايه ده فيس؟ ده بتاعتي. بتاعتك؟ دهب فيس فلوس موبايلات. شغاله ايه؟ شغاله. انت بتعملي ايه اصلا؟ يعني ايه يا محمد؟ يعني ايه يا محمد؟ انت بتجيبي الفلوس دي منين؟ بتجيبيها منين؟ اشرب من دمك. بتجيبيها منين الفلوس؟ لا يا محمد الحاجات دي بتجيبها منين؟ يا محمد اسمعني طيب، افهمني انت ليه متسرع الرد كده؟ افهم ايه؟ افهم.
افهم ايه؟ انت ما حاجات بيبقاش صاحبتي، معاكي فلوس. حاجات صاحبتي. ده انا مش معايا فلوس. ده انا شغلانتي ما تجيبش كل ده. صاحبتك ايه؟ انت لسه هتكدبي؟ صاحبتي شايله معايا الحاجه دي عشان جوزها بياخدها يبيعها. كدابه. انا كدابه؟ انت كدابه. بص عليك يا محمد، كدابه. بعد العمر ده كله تقولي الكلمه دي؟ كدابه. كدابه. بتجيب الفلوس دي منين؟ مين اللي بيديك الفلوس دي؟ انطقي. انطقي اللي اشرب من دمك.